بالنسبة لا série 1 غادي نشوفو combien de protons magnétiquement différents y a-t-il dans chacune des composés suivants. بالنسبة للبروميير موليكيل عندنا اكس، غنشوفو اول حاجة كنشوفو واش عندنا اكس دو سيمتري. بالنسبة لهادي عندنا اكس دو سيمتري هو هذا، ولا بلان دو سيمتري، بلان دو سيمتري فوالا. دونك ملي كنشوفو البلان دو سيمتري كنشوفو لي بروتون سيمتري، مثلا هادو هادو سو سون دي بروتون سيمتري. دونك هذا مع هذا يلا كيشكلو لنا ان سول تيب دو بروتون. و بيان سير لي كيكونو لي بروتون لي كيكونو في لا ميم كاربون سو سون ايون لا ميم ديبلاسمون شيمي، وكيكون عندهم ان سول تيب دو بروتون. هادو مثلا هما ا، بما ان هاد لي غروبمون هادو سيمتري معاهم دونك تا هادو يكونوا ا تيب ا. هاد لي بروتون هادو في لاكس سيمتري سون دو تيب بي، مثلا نقولو ليهم تيب بي. دونك combien de types il y a deux types A et B. دونك بالنسبة لا موليكيل الأولى deux types de protons. ندوزو لا موليكيل الثانية اللي هي سيكلوبنتان. عقلو عليها هنايا قاعدة، ملي كتكون عندنا واحد السيكل كيلكو سوا هاد السيكل سوا من تريبل اكسيتيرا حتى لديس تكون عندهم ان سول تيب دو بروتون، ان سول تيب دو بروتون. ندوزو لهاد لا موليكيل هادي. اول حاجة نقلبو على لي بلان سيمتري. كاين اول بلان سيمتري هو هذا، دونك هاد الجهة هادي هي هاد الجهة، دونك حنا نإليمينيو هاد الجهة هادي تبقى لينا غير هاد الجهة هادي. تاني نشوفو نقلبو هنايا واش كاين شي بلان سيمتري ولا لا. كنلقاو بلان سيمتري تاني هنايا، ها هو هذا بلان دو سيمتري. فوالا دونك هذا اللي كاين هنا هو هذا، دونك هذا نسميه مثلا جروب ا، وهاد سي اش هادي جروب بي. دونك combien de types de protons il y a deux types. دونك هنايا il y a deux types de protons. فوالا. بالنسبة لا موليكول 3 نشوفو اول حاجة واش كاينين لي بلان سيمتري. هنايا كاين حتى بلان سيمتري، دونك كنحسبو لي بروتون ديالنا عاديين. كاين مثلا واحد جوج ثلاثة، il y a trois types de protons. ندوزو لا موليكول 4. هنا اول حاجة نشوفو واش كاينين لي بلان سيمتري. كنلاحظوا انه كاين واحد لاكس دو بلان سيمتري هنايا. نديرو بلان دو سيمتري. فوالا هو هذا. دونك هاد لي بروتون هادو اللي هنايا هما هادو، دونك هذا ا سميها ا. كنجيو تاني لهنا كاين واحد هنايا مطابق مع هذا، دونك هذا ا هذا بي. كاين واحد هنا واحد هنا تاع ا بي سي دي. دونك كاينين 4 types de protons.
ندوزو لا موليكيل 5. اول حاجه نشوف واش كاين بلان سيميتري. بطبيعه الحال هنايا كاين هو هذا، هذا هو بلان سيميتري. فوالا هنايا هذا هو بلان سيميتري. غادي نشوفو كومبيان دو تيب دو بروتون. عفوا هنايا كاين واحد الخطأ. هنايا كون كانت CH3 غادي يكون بلان سيميتري. دونك هنايا هذا اكس اسيميتري ماشي بلان سيميتري. اسيميتري دونك ما كاينش بلان سيميتري هنايا. دونك هذا او اش كون كانت CH3 هذا غادي يكون بلان سيميتري. دونك دابا هنا في هاد الحالة اسيميتري. دونك هنايا غادي تكون واحد، هذا ا وهذا بي. كاين تاني هنايا، هنا ما كاين حتى بروتون لحقاش الكاربون هنا عنده 4 ليزون. كاين واحد هنايا، كاين واحد هنايا. كنحسبو هنايا العدد ديال لي بروتون عادي بحال ما كاينش اكس دو سيميتري. غتجينا ا بي، هادي سي دي او اف. دونك combien de types كاين 1 2 3 4 5 6. il y a 6 types de protons. بالنسبة للموليكيل 7، أول حاجة نشوف واش عندنا بلان سيميتري. إلا لاحظنا هنايا كاين واحد البلان سيميتري هنا، هذا بلان دو سيميتري. بالنسبة لهاد لي كونجيغيزون هادو ميدوخوكمش لحقاش هادو كيدورو، دونك كيكونو بحال هاد الشكل هذا. منديوش عليهم، نشوفوش واش راه كاين سيميتري ولا لا. كنعتبرهم بحال شكل دائرة. هنايا عبارة عن دائرة متقطعة لحقاش كيبقى يدور سون كونجيغي. فوالا دابا نشوفو غير لي بروتون. كاين بروتون عندنا هنايا، كاين بروتون هنا، بروتون هنا، بروتون. فوالا بالنسبة لهذا سيميتري، هاد التيب دو بروتون سيميتري مع هذا. دونك هذا ا، هذا ا، هذا تاني بي سيميتري مع هذا بي. هنايا سي سيميتري مع هذا. دونك يكون واحد الاكس دو سيميتري. دونك كومبيان دو تيب كاين 1 2 3 3 تيب دو بروتون. دو بروتون. بالنسبة لاموليكيل 8 هادي شوية صعيبة، خصكم تنتبهو معايا مزيان. هنايا كومبيان دو تيب، حاولوا ديروها راسكم. نفس الشيء هنايا كيما كنقول لكم، هادو كنعتبروهم كونجيغي ميدوخوكمش. اول بلان سيميتري نعتبرو مثلا سوا هذا، نديرو هذا بلان سيميتري. فمثلا باش تجينا شوية سهلة نحاولو نبسطوه. يعني الا قسمنا لا موليكيل على هادشي غتعطينا بحال هكا. بالنسبة لهاد لا موليكيل هادي، اول حاجة نشوفوها هي لي بلان دو سيميتري. مثلا اول بلان سيميتري كيبان لنا هو هذا بروميير بلان دو سيميتري. دونك الا خدينا غا واحد النصف شنو غادي يعطينا تقريبا بحال ما هاد الشكل هذا. هكذايا عندنا اش هنايا،
عندنا CH3 هنايا، عندنا H هنايا، CH3 هنايا. هنا كاينة واحد لا كونجيغيزون. غنحاول نشوف تاني واش كاين شي بلان سيميتري. بيان سور كاين بلان سيميتري اما من هنايا اولا من هاد الجهة هادي. فوالا ناخدو حنايا هذا دوزيام بلان دو سيميتري. فوالا الا شدينا من هنا و شدينا لا موليكيل و طويناها غادي نحصلو على هاد الشكل هذا. هنايا كاينه CH3، هنا H، وهنايا H. هنا كاينه واحد لا كونجيغيزون. فوالا هادي هي لا موليكيل اللي كنحصلو عليها. من بعد تاني نشوف واش كاين اكس دو سيميتري. فوالا راه كاين اكس دو سيميتري الا لاحظتو هو هذا، لحقاش هنا اش و اش، دونك الا طويناها غتجي يكون عندنا واحد البلان. يعني دابا هو تخوازيام بلان دو سيميتري. بالتالي غادي نحصلو في الاخر على هاد الشكل هذا. الا لاحظتو هنايا كاينه CH3، هنا اش. دابا عاد فهاد يعني في الاخر ديال لي بلان سيميتري غادي نشوفو كومبيان دو تيب دو بروتون. دابا غادي تكون مبسطه هنا بشكل يعني مزيان. مثلا كاين هذا هو التيب الاول، مثلا نسميوه ا، هذا بي. دونك كومبيان دو تيب دو بروتون بالنسبه لهاد لا موليكيل هادي؟ il y a deux types. Voilà.